يقرأ روان بولس مملة خيادة سبرو سايوم السورياي بآها بورسا عطرنتا بايش مقيمة آدي زياحة بادي مناسبة بسمتا أو طيمنتا وشاتايث كاويلا مملي وكاويلا مخشخياثا وكاويلا دوراشا سواد رويخة اللي أي كانوثا وقائمة قليونوثا سرييتا ويداعى سريايا إلى علثة باشمطة آني مخشخياثا لكاثي الإيثوثا إلا خمندي باصورة منه أي علثة إلى قاود مشتألانوث كلا تدهايبا ودخا قيمتا قاود قليونوثا سرييتا ويداعى سريايا أخ شت آسي أخ هدامي جو حكومة أخ هدامي جو برلمان أخ ناشي اتو رشمالة اتو شوتابوثا آني يجيبوا هاويلو سنتا طالب قيمتا قليونوثا سرييتا إلى يدئتا أنه شاتا بشاتا قليونوثا سرييتا ياكلي ثيلة بشوبا يا إتا ضآر البصرة أي إلى خمندي مريمانا إلى خمندي ممرآنا وأخني بادي زونا سنيقي وخاوينا خقليونوثا سرييتا خيلنتا وآين هويا براقالد أمتا آين مطبيا زدقا اللي كل تيول دي لنائيث قاود أثرى وبراي أثرى مملي مقرونا باثر أي عتادة بسورة مقرونا بلشانة عربايا تتوي برستا قاود يداعى أيها الأكارم صحيفة الزهرير البيهرة شيعة النور كانت البداية كونها أول صحيفة سريانية صدرت في أورمي بإيران بتاريخ 1/11/1849 على يد نخبة من المثقفين الغيارى المخلصين لأمتهم من أبناء شعبنا من الكتاب والأدباء والمفكرين بالتعاون مع الإرسالية الأمريكية. واستمرت الصحيفة بالصدور لمدة 69 عاماً إذ توقفت تماماً عن الصدور عام 1918، وهي صحيفة رصينة متنوعة المواضيع إضافة إلى نشرها لبعض الأخبار الهامة. كان لها دور فعال في التثقيف العام والتنوير الفكري وإذكاء روح الانتماء القومي والوفاء للوطن والأمة. وبهذه المناسبة الجليلة لا بد أن نستذكر بفخر رئيس تحريرها الدكتور بنيامين لاباري ومساعده مرزا شموئيل وبقية هيئة التحرير وكتابها. وخرطة ومملد خكمة أقليمة كردستان تبشلا مقروة بيد وزيرم يقرأ آنو جوهر تشعيثا لا تزدوثا الله أديتا نزدوثا اللي لازم نطرخ لتري من دياني لو أرن لشانا أرن نطرخ لا ببيشتن إلا أي الواقع ولشانا نطرخ لا تهابي من محكوخ وكثوخ قاي ودي يوما تمها المحكي لي من راديو عنكاوا اثوا اخا خرزة تري جونق تقديم وادي هيوا بيرين هابا من دا حلت خشبثا قاودية برسد يوم تقليانوثا اي مدمنا نكون دكاثو بوست قاود سوشيال ميديا فيسبوك اكس قاود انستغرام تيك توك قاود فيديو نحكي له بعربي نحكي له بانجليزي محكي بسورة كثو خمدي بسورة نغزاله غياله قد محكي بانجليزي بيثا يا بكردي يا بعربي مور انه محكي بسورة ان دلوشانا نزل منن هيا يوثا نشهوية بازا منن بلاخة قاود صحافة يعني بصبرا يوثا قاود أدب يعني قاود سبارزونة دي يوم بيشي تكريم ويدا متوى إقارة طالو أي لخشولة كبيرة طاوة دد ميقرب قاود دبرانوثا قاونيثا مردوثا وأمن السوريايتا وهم هذا قاود خيادة صبرو سايوم السورياي تدعو ديله. وأب مقرولم يقرأ آزاد حما أمين مملة تخبرت جيليوناي كردستاناي
میدیاکارانی بەڕێز هەمومان کۆچین لەسەرەوەی کە پیشەیەک کۆمان دەکاتەوە لە وەختێکا لە بەردەم ئاڵنگاری سەخت و ناوازەی تازەداین ڕۆژ بە ڕۆژ خێرایی پێشکەوتنی تەکنۆلۆژیای گەیاندن سۆسیال مێدیا و زیرێکی دەستکرد ڕۆژنامە خستۆتە بەردەم پرسیار ئاخۆ لەم هەموو فرە زۆریەدا ڕۆژنامەنووسی پیشەیی پرۆفشنال بە چی دەگات لە کاتێکدا ئێمە لە هەرێمی کوردستان هێشتا ئەرچی دیکەی زۆرمان لە ژێرخانی ڕەخسنی یاساییدا لە پێشە لەوانە ئەنجومەنی نیشتیمانی مێدیا ڕیفۆرمی یاساکانی ڕۆژنامەگەری لەوانەش یاسای ڕۆژنامەنووسانی سەندیکا ڕۆژنامەنووسان سندووقێک بە هاوکاری مێدیا یاساکانی پاراستنی تایبەتمەندی تاک بیمە و خانەنشینی ڕۆژنامەنووسان و ئاپسهد لێ ئاهازوویە خدایتەوتە دراشەیتە بودگەلیۆنوتە و خەکمە سەرنە و دیلایەثە سیرە بپڵخانە گەلیۆنایە مشوت بلاي قاوة ثلاثة من قليوناية ويوذعاية سورياية كل من ميقرة حنان أويشة ورودي شير وباسم فرانسيس وإيوا بمدبرانوتا دم يقرأ مقداد تشولا. طبعا اليوم جلستنا الحوارية تخص الإعلام الرقمي السرياني والتحديات التي يواجهها في هذا الوقت. نرحب بالضيوف الكرام الأستاذة حنان أوشية والأستاذ رودي شير والأستاذ باسم فرانسيس. أهلا وسهلا بكم. شكرا. نتوجه أول سؤال للأستاذة حنان. باعتبارك أحد من الصحفيات البارزات كيف تصفين التحديات التي تواجهها المرأة في مجال الصحافة في منطقتنا؟ طبعا ما عرفت نحكي بالسرياني بالسورث. اوكي. قدم تاخو برختها كلوخن ارخم يقرتي يوم يتن عمن هل بد شوراي بين مقروان تهنياثي وبرخياثي قا بني امتن باها تخارا ان نقاي وعطرانا او تقيلة تخارت امو شويه وخمشاشنه شريت جليونوثا امتنيثا هل بت امرخني شلام الكل داني قنيت ويلون اميناي باها ميزلتا ودي لنايث امرخ زملاء ديان اديوم يوم تقيله هل هديه بلاخه ومقروه قداها قغله هل بت بس برابه هل مدبرانوثات قريلون قالن اديوم قد مصوفخ جو خملوقه هما شي بايش دريشه او تقيله اكل قنيه نش اديوم يوما قديه مازلتا رخته وهل هديه ماسخ امرخ هل هديه الى ايثن باصرو ثرابه جو امرخ جو ورتت نش الدوا قغله يعني او مجال الاعلام والصحافه بالذات يعني بخازق جو كل تشعيثه مازلت امتن جو دي لنا ايد جو مازلت قليونوثا اتلن رابا بريساتا بمايه بالبايه انا مشاركات المراه هماشا ويلا باصوره امرخ حكمه مشاركات خجوله اديوم يوما من دير ويخوثه من دون طورانوثه بغزايل تمود لهم مصر دي ثوره تكنولوجيه ويلا وان بريساثه بريشه ويلو اثرا هل بت باين ورتلقوا مشقله رابه يوم ليله ملوءا انه كالخ كسلهن اذا يوما قنيد نشه اكل قدنا بخزخله بدرب امرخ الى امرخ الى رابه بصرته ورابه الليله بيدو شويه يعني بيدو شويه تجارك هويا بي قاوي النشا جو امتن رابه بريساته اتلم بس اذا بخزخله او تطورتي لوايه مثلا بخزخله جو هديه جو دوام امرخ للعالم الافتراضي
الانترنت وكل مواقع ورابا مواقع ورابا بريسات رابا إنا اهتمامات المرأة إلى رابا محدودة يعني لما صخ أمرخ لما يوتلا إلى صفة الصحفية أو الإعلامية المهنية. فليطن أنا يعني هلبت الإعلام إلى بالزودة هما شيء جدلية جو إعلام يمريل هل إلى الإعلام هل إلى علم يعني إلى فن بخشوتي تروى جرك بشي جمع جو صفات الإعلامي أو الصحفي اجت آور جو دوا مجال يعني أخ علم جرك هاوي مثلا هاوي متسلح بخا شهادة أكاديمية رابا وضع له إضافة كصفة كشخصية الصحفي وقع إمكانيات دي إنا مدرب أمرخني أنا أن تجربة دي الشخصية إنا بالزودة الصحفي إلى تجربة يعني تجارب كما تآور قدية تجربة رابا بشي لمصايا يول ومقرو والشهادة إلى وايا أخشي مكملته يعني خاصة القادة موهبة إتلاعون بس. أستاذ رودي، في رأيك كيف أسهمت الصحافة الرقمية في تعزيز الهوية الثقافية والدينية لشعبنا في الشرق الأوسط؟ أستاذ مقداد، أول شيء شكرا على هذه الجلسة الحوارية الجميلة، وصباح الخير لكل الحضور. همنا نبارك يوم الصحافة السريانية لجميع الصحفيين والذين يعملون في مجال الإعلام. بالبداية اليوم الثورة اللي صارت بمجال الإعلام وثورة الاتصالات أعتقد سوت نقلة كبيرة في كيفية الوصول إلى الجمهور المستهدف، وهذا الشيء كان من صالح الصحافة السريانية أو من صالح الصحافة التي تعني بشؤون المسيحيين في الشرق الأوسط وفي منطقتنا بالتحديد في بلاد ما بين النهرين. طبعا من شغلات الزينة اللي أعتقد أغلبكم يوافقون عليها أنه إحنا قدرنا نوصل إلى جمهور ما كنا قادرين قبل أنه نوصل إليه عن طريق المنصات الرقمية، عن طريق وسائل التواصل الاجتماعي. اليوم صار بإمكاننا أن نوصل ونوصل لغتنا، ثقافتنا، عاداتنا، تقاليدنا، قضايانا اللي ما كانت مطروحة في الإعلام. صار بإمكاننا اليوم أنه لا نوصل أكثر مساحات، والمنصات اللي ممكن إحنا ننشر رسالتنا بها صارت أكثر. قد تكون هنالك كثير من التحديات والعقبات بأنه نحافظ على لغتنا، ممكن لأسباب عديدة، إذا كانت أسباب ومشاكل تتعلق ببيئتنا أو من عندنا إحنا، أو ممكن أسباب عالمية. اليوم الإعلام العالمي يفرض علينا أنه إحنا ممكن نتوجه بمصطلحات معينة، بسياقات معينة، بلغة معينة. أكيد هذا الشيء له تأثير إيجابي وسلبي. من ناحية الإيجابية أنه إحنا قادرين نوصل إلى مجتمعات، إلى جمهور ما كنا قادرين مثل ما قلت بالبداية نوصل له. الشيء السلبي اللي ممكن يكون هنا هو إشقد إحنا نقدر نحافظ بعد في هذه العولمة، في هذا العصر اللي إحنا صار أكو توجه عالمي معين على لغتنا وعاداتنا وتقاليدنا. بس بالتأكيد التطور اللي صار بالتكنولوجيا بالصحافة الرقمية أعتقد الإيجابية كانت أكثر، أنه إحنا قدرنا نوصل إلى مراحل متقدمة جدا، وأيضا هذا الشيء ساعدنا في أرشفة الكثير من المواضيع والقضايا اللي كان من الصعب جدا أنه إحنا نحافظ عليها. شكرا. ننتقل للأستاذ باسم، باعتبارك متخصصا في الإعلام السرياني، ما هي أبرز التحديات التي تواجه الصحافة السريانية في العراق اليوم؟ يعني صباح الخير أولا. يعني كاتبة بشكل مختصر راح أقراها يعني. ألو؟ طيب. حضرها بشكل مختصر تشخيص التحديات اللي راح تواجهها الصحافة السريانية في العراق. بداية واجهت الصحافة السريانية بعد سقوط النظام السابق عام 2003 جملة من التحديات
والإخفاقات التي ربما كانت الأصعب بالمقارنة مع نظيرتها على صعيد الساحة أو الساحتين الصحفية العربية والكردية. ويمكن تسليط الضوء سريعا على الأسباب والنتائج ضمن الواقع الملموس الذي تعانيه الصحافة السريانية على النحو التالي. يواجه الإعلام السرياني بعد التغيير الذي حصل منذ العام 2003 عقدة تحقيق الاستقلالية التي تبدأ من مصادر التمويل وصولا إلى طبيعة وهوية الخطاب الموجه. رغم قدم تاريخ الصحافة السريانية، ويرجع مختصون هذا الإخفاق إلى انحسارها ضمن نطاقين ضيقين بين تلك المؤسسات التابعة لمؤسسات دينية وتلك المؤسسات التابعة للأحزاب والقوى السياسية التي انضمت إليها قوى أخرى حديثة التأسيس بعد التغيير الذي كرز خطابها لوجهة نظر أحادية، فيما لم تظهر وسائل إعلام مستقلة إلا في نطاق ولفترة محدودة نتيجة غياب الجرأة في الاستثمار المشروع إعلامي مستقل يبدو خاسرا مسبقا وفق المعطيات. طبعا هناك غياب عنصر الاستقلالية في الصحافة السريانية بدوره كان له انعكاسات سلبية على عدم ظهور مؤسسات وسائل إعلام يمكن وصفها بالاحترافية باعتراف العديد من أصحاب الشأن من الصحفيين والإعلاميين، فإن ساحتهم أخفقت في إيصال تأثير مقبول سواء على الرأي العام أو صناع القرار على رغم تطور الأدوات والوسائل على الصعيد التكنولوجي. طبعا نقطة أخرى هي يدرج غياب الحيادية والاستقلالية في الصحافة السريانية ضمن الأسباب الذاتية المتمثلة بتبعية وسائل الإعلام إما للمؤسسة الدينية أو المؤسسة الحزبية، وما يفرضه عليها ذلك من تبني أجندات محددة أو الخضوع لمصادر التمويل بسبب ضعف وشحة هذه المصادر، ما يعني غياب خطاب يتمتع بالجرأة والحرية والطرح. شكرا. وخرطم شو تبلي أمانة دلاور مرقس جو زوياخة بمقروتة دخدا قطعة موسيقى وزمرة. وبشلختي ما زوياخة بمملا دم يقرا كالدو أغنى مدبرانا قواناية مردوتة وأمن السورياية أو دمبورخل اللهديرة والعمة كالدايا سوريايا أتورايا بقاها بورسا برشتا دات خاورة أما وشوي وخمشة اليوم تقليونوتا سورييتا ومنهرة بوت دورة وشوبة قليونوتا جو خية وميزلتة عمة وإمواثة عمت خرطة وخقرتة لشمانة خكمة كاتوة وقليوناية بكيرة جو قليونوتا سورييتا بمتخاويرة. دائما هاولا شوهارة بجانا أخنيوخ بنية قليونوثا قدي بنيثا إن خير وغلة لا بس سهرير بهرة ومن دي قماية ودبني عمديا، بينما إن شقلخلو الحوليات الآشورية تعتبر من ديقة خصحافة
قد كل علمة ديوما شقلتها هلا ومطورتها هلا وديوثيثي هلا بشكل ورقي سأخني وغيالة أن جبارة ومن دي خنة كبغ دائما مأقدغ إلي قاود دوغن يوما إنه أخني دائما أغمد برانوثة قاوانيتا قاود قليمة كردستان دائما طرانا بثيخيلو ودائما باوخ قاود كالشرواثة ومشو تبخ إما الناشي وبمشو تبغ من ناشي خلنا إديو أي نشاط دي إديو إلى إثيا بيثوثا أكيد طالت شركاء خقوبة طيبوثة رابا قرطة اتحاد الأدباء والكتاب السريان كت أخني هماشا دايما تخملوخ بديوما هاوخ شركاء ولا بس كالوخ يبديوما إنما هاويلا خباط خلنا لأنه لك دبرانوثة قاوانيتا مفرقة بين المؤسسات دائما ترانا مثيخل وتشيو مليو خيرة تخمنت تخاء لا ايديولوجية لا قبيثة بما أرخك بلخة ويي النهجة حكومة قليمة كردستاني تهادق خازيتنا دائما قوشولانة بالتحديد دبني عمديدا نفس المسافة يوغ من الدناشة لقدر غبالة للتسميات لقدر غبالة اللي كوتاش الداخلي بين خلق خلنا من مؤسسات أخني وسندانة طالت كل مؤسسات وأب منهر بود باساتا دختمت داها زوياخا بميقارتا ومقروتا شوكاني قا أسرة من قليوناية ويودعاية من ابني عمان كالدايا سوريايا آتورايا آني دمشو تبلي مشتقلاني هضيرة بمقروتا دي شوكاني اللي أخ إيقارة الميزلتي قغلت قليونوتا ويوداعا ومني قليونايا ويودعايا وكاديرا بقنيتا عراقيتا سورييتا ميقرا شليمون داود أوراهم عامة من يانا خينا من عاودة قاو صرنا مشخل بيت قليونوتا ويودعا المكرمون شمون صلي ومنتي حاصل على شهادة بكالوريوس فيزياء كلية التربية جامعة بغداد ومتخصص في تقديم الأخبار. ألف مبروك. المكرمون شليمون داود أوراهم تولد 1966 معد ومقدم برامج في قناة العراقية السريانية بشبكة الإعلام العراقي منذ مطلع 2021. المكرمة جنان بولس تولد 1955 بكالوريوس فيزياء جامعة بغداد صحفية ومدرسة متقاعدة ورئيس تحرير مجلة بيت عنكاوة فلتتفضل. المكرم بهنام شابة داود الشمني تولد 1963 ناحية بارطلة ماجستير صحافة وإعلام كاتب وإعلامي وناشط ثقافي. المكرم نمرود قاشا تولد 1956 قضاء الحمدانية قرقوش معاون مدير إذاعة صوت السلام فليتفضل. المكرم نسيم صادق خبو صحفي وناشط مستقل من دهوك فليتفضل.
المكرمة فالنتينا يوارش هيدو، إعلامية في وزارة الثقافة قصر الثقافة والفنون أربيل، فلتتفضل. المكرمة إيفا حبيب كريم من مواليد 1974 ناحية القوش، إعلامية في قناة عشتار، فلتتفضل. المكرمة دلارام بويا يوسف من مواليد 1970 عنكاوة، حاصلة على شهادة دبلوم ورئيس تحرير موقع عنكاوة توداي، فلتتفضل. وأخيراً المكرمة مريم شموئيل، إعلامية وصحفية استقصائية، مديرة وكالة زاب والإعلام والصحافة الإلكترونية، وحاصلة على دبلوم صحافة في أكاديمية سمارت، فلتتفضل. في الختام نشكر حضوركم وشكراً جزيلاً. خشخت للمدخورة دمزا يختت يوم تجليونوتا سورييتا كي هاوي بيوم تخاب يرخد تشرين تريانا من كل شيتا أخ إقارة لتخاردم بقتدس برزونا قمايا بلشانا السوريايا ديوا زهريرة بهرة أشعة النور أو دمبقلقم ديتة أرمي بإيران بأها سيقوما بشيتة 2008 و 2009.